السلام عليكم، وكنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فبما ان الصالون المغربي او ال séjour هو المكان اللي كندوزو فيه اهم اللحظات مع العائلة والحباب، وهو عنوان الراحة والفخامه، ففي هذا الفيديو جبنا لكم همزه ديال بصح في l'éponge جديد ديال ريشبوند واللي يلاه طرحاتو في السوق المغربي، éponge méga HR بعلامة 4 البصمات. ولكن هذا l'éponge جديد فهو مختلف تماما عن الانواع السابقة، لا في الشكل ولا في الجودة، لانه دايرة عليه ورقة ديال ال HR باللون الليموني عوض ورقة l'ABS اللي كتكون زرقاء، بحيث ان la mousse HR معروفة بكونها من احسن انواع l'éponge اللي كاينين حاليا، لانها كتميز بالكثافه العالية وكذلك المرونة والليونه العالية. لان اهم المعايير اللي خاص تشوف l'éponge قبل ما تشريها هي الكثافة والمرونة، la densité et la résilience، وكل ما كانوا مرتفعين كل ما l'éponge حافظت على خصائصها وعلى الجودة ديالها مع مرور الوقت، وهذه هي الحاجة المميزة في هذا l'éponge جديد. اما داك الجزء اللي كيكون باللون الابيض فهو مخدوم ب l'éponge 33 اللي كيكون قاصح شوية وكتحس به شاد في راسو. فهاد la combinaison ما بين la mousse méga 33 و la mousse HR كتخلي هاد l'éponge جديد méga HR 4 بصمة يحقق واحد التوازن مثالي ما بين الصلابة والليونه، بحيث انك كتحس براسك ما جالسش على شي حاجة قاصحة وفي نفس الوقت ما جالسش على شي حاجة اللي كتغرق فيها وكتنزل بك دغيا، وبالتالي كيكون مريح ورطب في الجلسة، الشيء اللي كيخليه يكون مثالي للاسترخاء. لان هاد l'éponge ما صالحش غير الجلاس وانما حتى النعاس، لانه كيتميز بالمتانه والحفاظ على الشكل وكيقاوم كذلك الدرك والاستعمال اليومي. فهاد l'éponge جديد فيه علامة 4 البصمات مطبوعة بالسخون ومحفره في الجنب ديال l'éponge، كيجي على شكل arrondi. وبالنسبة للثمن فما عليك غير تواصل معنا في الرقم اللي كيبان لك لتحت، لانه كيبقى على حساب العرض والعلو اللي عندك في الصالون وعلى حساب نوعية الثوب اللي بغيتي تغلف به، واش ثوب عادي ولا ثوب piqué في وسط la mousse ولا ouate. وراه كنبيعو حتى بالجملة، وخدمه التوصيل متوفرة لجميع المدن، ومرحبا بالجميع.